شويس نانا نم شويس نانا نللويا خلف را نم فيوت نم بشيري نم ببنف ما اسقواب صلاة تسبيحات باكر من النهار المبارك أقدمها للمسيح ملك وإلهي وأرجو أن يغفر لي خطاياي الكثيرة من مزاميري. أبينا داود النبي والملك بركاته على جميعنا. طوبى للرجل الذي لم يسلك في مشورة المنافقين وفي طريق الخطاة لم يقف وفي مجلس المستهزئين لم يجلس لكن في ناموس الرب إرادته وفي ناموسه يلهج نهارا وليلا فيكون كشجرة مغروسة على مجار المياه التي تعطي ثمرها في حينه وورقها لا ينتثر وكل ما يصنعه ينجح فيه. ليسوا كذلك المنافقون ليسوا كذلك لكنهم كالهباء الذي تزريه الريح عن وجه الأرض. فلهذا لا يقوم المنافقون في الدينونة ولا الخطاة في مجمع الصديقين لأن الرب يعرف طريق الخطاة أما طريق المنافقين فتوبان. ألليلويا. ذا دعوت استجبت لي يا إله بري في الشدة فرقت عني تراءف علي يا رب واسمع صلاتي. يا بني البشر حتى متى تصقلوا قلوبكم؟ لماذا تحبون الباطل وتبتغون الكذب؟ اعلموا أن الرب قد جعل قدوسه عجبا. الرب يستجيب لي إذ ما صرخت إليه. اغضبوا ولا تخطئوا الذي تقولونه في قلوبكم. اندموا عليه في مضاجعكم. اذبحوا ذبيحة البر وتوكلوا على الرب. كثيرون يقولون من يرينا الخيرات؟ قد أضاء علينا نور وجهك يا رب. أعطيت سرورا لقلبي أو فراغ من الذين كسرت حنطتهم وخمرهم وزيتهم. فبالسلام أضطجع أيضا وأنام لأنك أنت وحدك يا رب أسكنتني على الرجاء. ألليلويا.
أنصت يا رب لكلماتي وأسمع صراخي، اصغي إلى صوت البطيء يا ملكي وإلهي، لأني إليك أصلي. يا رب بالغداة تسمع صوتي، بالغداة أقف أمامك وتراني، لأنك إله لا تشاء الإثم، ولا يساكنك من يصنع الشر، ولا يثبت مخالف ناموسا أمام عينيك. يا رب أبغضت جميع فاعل الإثم، وتهلك كل الناطقين بالكذب، رجل الدماء والغاش يرزله الرب. أما أنا فبكثرة رحمتك أدخل بيتك وأسجد قدام هيكل قدسك بمخافتك. اهدني يا رب ببرك من أجل أعدائي، سهل أمامي طريقك، لأنه ليس في أفواههم صدق، باطل هو قلبهم، حنجرتهم قبر مفتوح، وبألسنتهم قد غشوا. فادنهم يا الله وليسقطوا من جميع مؤامراتهم، وككثرة نفاقهم أستأصلهم، لأنهم قد أغضبوك يا رب، وليفرحوا جميع الذين يتكلون عليك إلى الأبد، يسرون وتحل فيهم، ويفتخر بك كل الذين يحبون اسمك، لأنك أنت يا رب باركت الصديق كما بترسي مسرتي كللتنا. هللويا. إلى ورائهم بالخزية سريعا جدا، هللويا. يا رب من يسكن في مسكنك ومن يحل في جبلي قدسك، السالك بلا عيب في الطريق، والفاعل البر والمتكلم بالحق في قلبه، الذي لا يغش بلسانه ولا يصنع بقريبه سوءا، ولا يقبل عارا على جيرانه، فاعل الشر مرزول أمامه، ويمجد الذين يتقون الرام، الذي يحلف لقريبه لا يغدر به،
ولا يعطي فضته بالربا، ولا يقبل الرشوة على الأبرياء. الذي يصنع هذا لا يتزعزع إلى الآباء. احفظني يا رب فإني عليك توكلت، قلت للرب أنت ربي ولا تحتاج إلى صلاحي. أظهر عجائب لقديسيه الذين في أرضه، وصنع فيهم كل مشيئاته. كثرت أمراضهم الذين أسرعوا وراء إله آخر. لا أجتمع بمجامعهم من الدماء، ولا أذكر أسماءهم بشفتي. الرب هو نصيب ميراثي وكاسي، أنت الذي ترد إلي ميراثي. حبال المساحة وقعت علي في أرض عزيزة، وإن ميراثي لثابت لي. أبارك الرب الذي أفهمني، وأيضا إلى الليل تنذرني كليتايا. تقدمت فرأيت الرب أمامي في كل حين، لأنه عن يميني لكي لا أتزعزع من أجل هذا. فرح قلبي وتهلل لساني، وأيضا جسدي يسكن على الرجاء، لأنك لا تترك نفسي في الجحيم، ولا تدع قدوسك يرى فسادا. قد عرفتني سبل الحياة، تملأني فرحا من أمام وجهي. البهجة في يمينك إلى الانقضاء. ارحمني يا الله ارحمني، فإنه عليك توكلت نفسي، وبظل جناحيك أعتصم إلى أن يعبر الاسم. أصرخ إلى الله العلي الإله المحسن إلي. أرسل من السماء فخلصني، وجعل العار على الذين يضطهدونني. أرسل الله رحمته وحقه، وخلص نفسي من بين الأجبال. إذ نمت مضطربا، أسنان أبناء البشر سلاح وسهام، ولسانهم سيف مرهف. اللهم ارتفع على السماوات، وليرتفع مجدك على سائرين.
نصبوا لرجلي فخاخا وأحن نفسي، حفروا قدام وجهي حفرة فسقطوا فيها. مستعد قلبي يا الله، مستعد قلبي، أسبح وأرتل في تمجيدي. استيقظ يا مجدي، استيقظ أيها المزمار والكسار بعدلك. اللهم ارتفع على السماوات وليرتفع مجدك على سائر الأرض. هللويا. يا الله إلهي، إليك أبكر عطشات إليك نفسي، يشتاق إليك جسدي في أرض مغفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء. هكذا ترأيت لك في القدس لأرى قوتك ومجدك، لأن رحمتك أفضل من الحياة شفتايا تسبحانك. لذلك أباركك في حياتي وباسمك أرفع يدي، فتشبع نفسي كما من شحم ودسم. بشفاء الابتهاج نبارك اسمك يا رب، كنت أذكرك على فراشي وفي أوقات الأسحار كنت أرتل لك. تعبت في تنهدي أعوم كل ليلة سريري، وبدموعي أبل فراشي. تعكرت من الغضب عيناي، شاخت من سائر أعدائي. ابعدوا عني يا جميع فاعلي الإثم، لأن الرب سمع صوت بكائي، الرب لصلاتي قبيل. التحقت نفسي وراءك ويمينك عضضتني. أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلون إلى أسافل الأرض ويدفعون إلى يد السيف، ويكونون أنصبة للسعالم. أما الملك فيفرح بالله ويفتخر كل من يحلف به، لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسد. هللويا. اللهم التفت إلى معونتي يا رب، أسرع وأعني ليا
يغزى وليغكل طالبو نفسي وليرتدوا إلى خلف ويغكل الذين يبتغون لي الشر وليرجع بالخزي سريعا الذين يقولون لي نعما نعما وليبتهجوا ويفرحوا بك جميع الذين يلتمسونك وليكون في كل حين محبو خلاصك فليتعظم الرام أما أنا فمسكين وفقير طاق وتذوب نفسي للدخول إلى ديار الرب قلبي وجسمي قد ابتهجا بالإله الحي لأن العصفور وجد له بيتا واليمامة عشا لتضع فيه أفراخها مذابحك يا رب إله القوات ملكي وإلهي طوبى لكل السكان في بيتك يباركونك إلى الأبان طوبى للرجل الذي نصرته من عندك يا رب رتب مصاعد في قلبه في وادي البكاء في المكان الذي قرره لأن البركات يعطيها وضع الناموس ويسيرون من قوة إلى قوة يتجلى إله الآلهة في صيونا أيها الرب إله القوات استمع صلاتي أنصت يا إله يعقوب وانظر أيها الإله ناصرنا واطلع إلى وجه مسيحك لأن يوما صالحا في ديارك خير من ألاف اخترت لنفسي أن أطرح على باب بيت الله أفضل من أن أسكن في مظال الخطى لأن الرب الإله يحب الرحمة والحق ويعطي مجدا ونعمة الرب لا يمنع الخيرات عن السالكين بالدعاء يا رب إله القوات طوبى للإنسان المتكل عليه الليلويا الساكن في عون العلي يستريح في ظل إله السماء يكون للرب أنت هو ناصري وملجئي إلهي فأتكل عليه لأنه ينجيك من فخ الصيان ومن كلمة مقلقة في وسط من كبي يظلل وتحت جناحيه تعتصم عدله يحيط بك كالسلاح فلا تخشى من خوف الليل
ولا من سهم يطير في النهار، ولا من أمر يسلك في الظلمة، ولا من سقطة وشيطان الظهيرة يسقط عن يسار قلوب وعن يمينك ربوات. وأما أنت فلا يقتربون إليك، بل بعينيك تتأمل، ومجزاة الخطاة تبصر، لأنك أنت يا رب رجائي، جعلت العلي ملجأك، فلا تصيبك الشرور، ولا تدنو ضربة من مسكنك، لأنه يوصي ملائكة بك ليحفظوك في سائر طرقك، وعلى أيديهم يحملونك لئلا تعصر بحجر رجلك. تقطع الأفعى وملك الحيات، وتسحق الأسد والتنين، لأنه علي اتكل فأنجيه، أستره لأنه عارف مكافأتي، لمتجاوز الناموس أبغضت، ولناموسك أحببت، لأنك أنت معيني وناصري، وعلى كلامك توكلت. ابعدوا عني أيها الأشرار، فأفحصوا عن وصايا إلهي، عضدني حسب قولك فأحيا، ولا تخيبوا رجائي، أعني فأخلصوا وأدرسوا في وصاياك، كل حين رزلت سائر الذين حادوا عن وصاياك، لأن فكرهم ظلم، عصاة حسبت سائر خطاط الأرض، فلهذا أحببت شهادتك في كل حين. سمر خوفك في لحمي، لأني من أحكامك جزعت، قد أجريت حكما وعدلا، فلا تسلمني إلى الذين يظلمونني. كل عبدك كفيلا في الخير، وقولي عدلك، اصنع مع عبدك حسب رحمتك، وحقوقك علمني، عبدك أنا، فهمني فأعرف شهادتك، إنه وقت يعمل فيه للرام، لأنهم قد نقضوا ناموسك، لأجل هذا أحببت وصاياك، أفضل من الذهب والجوهر، ولأجل هذا بإزائي كل وصاياك، تقومت وكل طريق الظلم أبغضت. المجد لك يا محب البشر، انظر إلى مذلتي وانقذني،
فإني لم أنسى ناموسا. احكم لي في دعواي ونجني، من أجل أحكامك أحيني. بعيد هو الخلاص عن الخطاة، لأنهم لم يطلبوا حقوقك. رأفتك كثيرة جدا يا رب، حسب أحكامك أحييني. كثيرون هم الذين يضطهدونني ويحزنونني، وعن شهاداتك لم أجنح. رأيت الذين لا يفهمون فاكتبت، لأنهم لأقوالك لم يحفظوا. انظر يا رب فإني أحببت وصاياك، برحمتك يا رب أحيني. بدء كلامك حق وإلى الأبان، كل أحكام عدلا. الرؤساء اضطهدوني بلا سبب، من أقوالك جزع قلبي. أبتهج أنا بكلامك كمن وجد غنائم كثيرة. أبغضت الظلم ورزلته، أما ناموسك فأحببته. سبع مرات في النهار سبحتك على أحكام عدلك، فليكن سلام عظيم للذين يحبون اسمك وليس لهم شك. توقعت خلاصك يا رب، ووصاياك أحببتها. حفظت نفسي شهادتك وأحببتها جدا. حفظت وصاياك وشهادتك وكل طرقي أمامك يا رب، فليدنو توسلي قدامك يا رب. كقولك فهمني، فلتدخل طلبتي إلى حضرتك يا رب. ككلمتك أحييني. تفيض شفتاي الصبح إذا ما علمتني حقوقك. لساني ينطق بأقوالك، لأن جميع وصاياك عادلة. لتكون يدك لتخلصني، لأني اشتهيت وصاياك. اشتقت إلى خلاصك يا رب، وناموسك هو تلاوتي. تحيا نفسي وتسبحك، وأحكامك تعينني. ضللت مثل الخروف الضال، فاطلب عبدك فإني لوصاياك لم أنسى. ارحمني يا الله كعظيم رحمتك، ومثل كثرة رأفتك تمحو اسمي. تغسلني كثيرا من اسمي، ومن خطيئتي تطهرني، لأني عارف باسمي
وخطيئتي أمامي في كل حين. لك وحدك أخطأت والشر قدامك صنعت، لكي تتبرر في أقوالك وتغلب إذا حكمت. لأني ها أنا بالإثم حبل بي وبالخطايا ولدتني أمي، لأنك هكذا قد أحببت الحق إذا أوضحت لي غوامض حكمتك ومستوراتها تنضح علي بزوفاك فأطهر، تغسلني فأبيض أكثر من الثلج، تسمعني سرورا وفرحا فتبتهج عظامي المنصحكة. اصرف وجهك عن خطاياي وامحو كل أسامي، قلبا نقيا اخلق فيا يا الله، وروحا مستقيما جدده في أحشائي. لا تطرحني من قدام وجهك وروحك القدوس لا تنزعه مني، امنحني بهجة خلاصك وروح مدبر عضدني، فأعلم الأسماء طرقا والمنافقون إليك يرجعون. نجني من الدماء يا الله إلى خلاصي، فيبتهج لساني بعدلك. يا رب افتح شفتي لينطق فمي بتسبيحك، لأنك لو أصرت الذبيحة لكنت الآن أعطي، ولكنك لا تصر بالمحرقات، فالذبيحة لله منصحك. القلب المنكسر والمتواضع لا يرزله الله. أنعم يا رب بمسرتك على صهيون ولتبنى أسوار أورشليم، حينئذ تصر بذبائح العدل قربانا ومحرقات، حينئذ يقربون على مذابحك التقديم. هللويا. بشويسنا هللويا. خنفران مبيوت مبشيري نم ببنفما اسقواب، صلاة تسبيحات باكر من النهار المبارك أقدمها للمسيح ملكي وإلهي، وأرجو أن يغفر لي خطاياي الكثيرة من مزاميري. أبينا داود النبي والملك بركاته على جميعنا. طوبى للرجل الذي لم يسلك في مشورة المنافقين وفي طريق الخطاة لم يقف، وفي مجلس المستهزئين لم يجلس، لكن في ناموس الرب إرادته وفي ناموسه يلهج نهارا وليلا، فيكون
كشجرة مغروسة على مجار المياه التي تعطي ثمرها في حينه وورقها لا ينتثر، وكل ما يصنعه ينجح فيه. ليسوا كذلك المنافقون، ليسوا كذلك، لكنهم كالهباء الذي تزريه الريح عن وجه الأرض. فلهذا لا يقوم المنافقون في الدينونة ولا الخطاة في مجمع الصديقين، لأن الرب يعرف طريق الخطاة أما طريق المنافقين فتوبان. ألليلويا. إذا دعوت استجبت لي يا إله بري، في الشدة فرقت عني، ترأف علي يا رب واسمع صلاتي. يا بني البشر، حتى متى تصقل قلوبكم؟ لماذا تحبون الباطل وتبتغون الكذب؟ اعلموا ان الرب قد جعل قدوسه عجبا. الرب يستجيب لي اذ ما صرخت اليه. اغضبوا ولا تخطئوا، الذي تقولونه في قلوبكم اندموا عليه في مضاجعكم. اذبحوا ذبيحة البر وتوكلوا على الرب. يرون يقولون من يرينا الخيرات؟ قد أضاء علينا نور وجهك يا رب. أعطيت سرورا لقلبي أو فراغ من الذين كسرت حنطتهم وخمرهم وزيتهم. فبالسلام أضطجع أيضا وأنام، لأنك أنت وحدك يا رب أسكنتني على الرجاء. ألليلويا. ارحمني يا الله ارحمني، فإنه عليك توكلت نفسي، وبذل جناحيك أعتصم إلى أن يعبر الاسم. أصرخ إلى الله العلي الإله المحسن إلي، أرسل من السماء فخلصني، وجعل العار على الذين يضطهدونني. أرسل الله رحمة وحقه وخلص نفسي من بين الأجبال، إذ نمت مضطربا. أسنان أبناء البشر سلاح وسهام،
ولسانهم سيف مرهف. اللهم ارتفع على السماوات وليرتفع مجدك على سائر الأرض. نصبوا لرجلي فخاخا وأحن نفسي، حفروا قدام وجهي حفرة فسقطوا فيها. مستعد قلبي يا الله، مستعد قلبي، أسبح وأرتل في تمجيدي. استيقظ يا مجدي، استيقظ أيها المزمار والكسارى. أنا أستيقظ مبكرا، أعترف لك في الشعوب يا رب، وأرتل لك في الأمم، لأن رحمتك قد عظمت إلى السماوات وإلى السحاب عدلك. اللهم ارتفع على السماوات وليرتفع مجدك على سائر الأرض. هللويا. يا الله إلهي، إليك أبكر عطشت، إليك نفسي يشتاق، إليك جسدي في أرض مكفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء. هكذا ترأيت لك في القدس لأرى قوتك ومجدك، لأن رحمتك أفضل من الحياة شفتايا تسبحانك. لذلك أباركك في حياتي وباسمك أرفع يدي، فتشبع نفسي كما من شحم ودسم. بشفاء الابتهاج نبارك اسمك يا رب، كنت أذكرك على فراشي وفي أوقات الأسحار كنت أرتل لك. تعبت في تنهدي أعوم كل ليلة سريري، وبدموعي أبل فراشي. تعكرك وليكون في كل حين محب خلاصك، فليتعظم الرام. أما أنا فمسكين وفقير، اللهم أعني، أنت معيني ومخلصي يا رب فلا تبطئ. هللويا. مساكنك محبوبة يا رب إله الكوان، تشتاق وتذوب نفسي للدخول إلى ديار الرب. قلبي وجسمي قد ابتهجا بالإله الحي،
لأن العصفور وجد له بيتا واليمامة عشا لتضع فيه أفراخها. مذابحك يا رب إله القوات ملكي وإلهي، طوبى لكل السكان في بيتك يباركونك إلى الأبان. طوبى للرجل الذي نصرته من عندك يا رب، رتب مصاعد في قلبه في وادي البكاء في المكان الذي قرره، لأن البركات يعطيها وضع الناموس ويسيرون من قوة إلى قوة. يتجلى إله الآلهة في صيونا أيها الرب إله القوات، استمع صلاتي أنصت يا إله يعقوب، وانظر أيها الإله ناصرنا واطلع إلى وجه مسيحك، لأن يوما صالحا في ديارك خير من ألاف. اخترت لنفسي أن أطرح على باب بيت الله أفضل من أن أسكن في مظال الخطى، لأن الرب الإله يحب الرحمة والحق ويعطي مجدا ونعمة. الرب لا يمنع الخيرات عن السالكين بالدعاء. يا رب إله القوات، طوبى للإنسان المتكل عليه. الليلويا. الساكن في عون العلي يستريح في ظل إله السماء، يقول للرب أنت هو ناصري وملجئي، إلهي فأتكل عليه، لأنه ينجيك من فخ الصيان ومن كلمة مقلقة في وسط من كبي يظلل، وتحت جناحيه تعتصم، عدله يحيط بك كالسلاح، فلا تخشى من خوف الليل ولا من سهم يطير في النهار، ولا من أمر يسلك في الظلمة، ولا من سقطة وشيطان الظهيرة يسقط عن يسار قلوب وعن يمينك ربوات. وأما أنت فلا يقتربون إليك، بل بعينيك تتأمل ومجازات الخطاة تبصر، لأنك أنت يا رب رجائي جعلت العلي ملجأك، فلا تصيبك الشرور ولا تدنو ضربة من مسكنك، لأنه يوصي ملائكة بك ليحفظوك في سائر طرقك.
رقاب وعلى أيديهم يحملونك لئلا تعصروا بحجر رجلك. تقطع الأفعى وملك الحيات وتسحق الأسد والتنين لأنه علي اتكل فأنجيه أستره لأنه عرف اسمي يدعوني فأستجيب له معه أنا في الشدة أنقذه وأمجده ومن طول الأيام أشبعه وأريه خلاصي. يا رب لك أنا فخلصني يا رب لأن وصاياك طلبت إياي أنتظر الخطى ليهلكوني ولشهادتك فهمت لكل تمام رأيت منتهى أما وصاياك فواسعة جدا. المجد لك يا محب البشر. محبوب هو اسمك يا رب فهو طول النهار تلاوتي. علمتني وصاياك أفضل من أعدائي لأنها ثابتة إلى الأبد أكثر من الذين يعلمونني. فهمت لأن شهاداتك هي درسي أكثر من الشيوخ. فهمت لأني طلبت وصاياك من كل طريق خبيث منعت رجلي لكي أحفظ كلامك عن أحكامك لم أحد لأنك وضعت لي ناموسا أن كلماتك حلوة في حلقي أفضل من العسل والشهد في فمي. من وصاياك تفطنت لهذا أبغضت كل طرق الظلم لأنك وضعت لي ناموسا. المجد لك يا محب البشر. مصباح لرجلي كلامك ونور لسبيلي حلفت فأقمت على حفظ أحكام عدلك. تذللت جدا إلى الغاية يا رب أحيني كقولك. تعهدات فمي باركها يا رب وأحكامك علمني. نفسي في يدك كل حين وناموسك لم أنسى. أخفى لي الخطاط فخان ولم أضل عن وصاياك.
ورثت شهادتك إلى الأبد لأنها بهجة قلبي. عطفت قلبي لأصنع برك إلى الأبد من أجل المكافآت. المجد لك يا محب البشر. لمتجاوز الناموس أبغضت، ولناموسك أحببت، لأنك أنت معيني وناصري، وعلى كلامك توكلت. ابعدوا عني أيها الأشرار، فأفحصوا عن وصايا إلهي. عضدني حسب قولك فأحيا، ولا تخيبوا رجائي. أعني فأخلص وأدرس في وصاياك كل حين. رزلت سائر الذين حادوا عن وصاياك، لأن فكرهم ظلم عصاة حسب سائر خطاط الأرض. فلهذا أحببت شهادتك في كل حين. سمر خوفك في لحمي، لأني من أحكامك جازعت. المجد لك يا محب البشر. قد أجريت حكما وعدلا، فلا تسلمني إلى الذين يظلمونني. كل عبدك كفيلا في الخير، لئلا يجوزوا علي المتكبرون. عيناي قد زبلتا من انتظاري خلاصك وقول عدلك. اصنع مع عبدك حسب رحمتك وحقوقك. علمني عبدك أنا، فهمني فأعرف شهادتك. إنه وقت يعمل فيه للرب، لأنهم قد نقضوا ناموسا. لأجل هذا أحببت وصاياك أفضل من الذهب والجوهر. لأجل هذا بإزاء كل وصاياك تقدمت، وكل طريق ظلم أبغضت. المجد لك يا محب البشر. عجيبة هي شهادتك، لذلك حفظتها نفسي. إعلان أقوالك ينير لي، ويفهم الأطفال الصغار. فتحت فمي واكتسبت لي روحك، لأني لوصاياك اشتقت. انظر إلي وارحمني كرحمتك للذين يحبون اسمك. قوم خطواتي كقولك، فلا يتسلطوا علي أي اسم.
أنقذني من ظلم الناس، فأحفظوا وصاياك، أضيء بوجهك على عبدك، وعلمني حقوقك. غاصت عيناي في مجاري المياه، لأنهم لم يحفظوا ناموسا. المجد لك يا محب البشر. عادل أنت يا رب، وقضاؤك مستقيم، أوصيت كثيرا بالعدل والحق للذين هم شهادتك. غيرة بيتك أكلتني، لأن أعدائي نسوا وصاياك، ممحصوا قولك جدا، وعبدك أحبه، صغير أنا ومرزول، وحقوقك لم أنسى. عدلك حق هو إلى الأبد، وكلامك حق هو، ضيق وشدة أدركاني، ووصاياك هي درسي، عادلة هي شهادتك إلى الأبد، فهمني فأحيا. صرخت من كل قلبي فاستجب لي يا رب، إني أبتغي حقوقك، صرخت إليك فخلصني، لأحفظ شهادتك. تقدمت قبل الصبح وصرخت، وعلى كلامك توكلت، سبقت عيناي وقت السحر، لألهج في جميع أقوالك، فأسمع صوتي يا رب كرحمتك، وبحسب أحكامك أحيني، أقترب بالإسم للذين يطردونني، وعن ناموسك ابتعدوا. قريب أنت يا رب، وكل وصاياك حق هي، منذ البدء عرفت من شهادتك أنك إلى الدهر أسستها. انظر إلى مذلتي وانقذني، فإني لم أنسى ناموسك. احكم لي في دعواي، ونجني من أجل كلامك، أحيني. بعيد هو الخلاص عن الخطى، لأنهم لم يطلبوا حقوقك. رأفتك كثيرة جدا يا رب، حسب أحكامك أحيني. كثيرون هم الذين يضطهدونني ويحزنونني، وعن شهادتك لم أجنح. رأيت الذين لا يفهمون فاكتئبت، لأنهم لأقوالك لم يحفظوا. انظر يا رب
رب فإني أحببت وصاياك، وبرحمتك يا رب أحيني. بدء كلامك حق وإلى الأبد كل أحكامي عدلك. المجد لك يا محب البشر. الرؤساء اضطهدوني بلا سبب، ومن أقوالك جزع قلبي. أبتهج أنا بكلامك كمن وجد غنائم كثيرة. أبغضت الظلم ورزلته، أما ناموسك فأحببته. سبع مرات في النهار سبحتك على أحكام عدلك. فليكن سلام عظيم للذين يحبون اسمك، وليس لهم شك. توقعت خلاصك يا رب، ووصاياك حفظتها. حفظت نفسي شهادتك، حفظت وصاياك وشهادتك، وكل تركي أمامك يا رب. المجد لك يا محب البشر. فليد توسلي قدامك يا رب، كقولك فهمني. فلتدخل طلبتي إلى حضرتك يا رب، ككلمتك أحيني. تفيض شفتاي الصبح إذ ما علمتني حقوقك. لساني يجيب بأقوالك، لأن جميع وصاياك عادلة. لتكون يدك لخلاصي، لأني اشتهيت وصاياك. اشتقت إلى خلاصك يا رب، وناموسك هو تلاوتي. تحيا نفسي وتسبحك، وأحكامك تعينني. ضللت مثل الخروف الضال، فاطلب عبدك فإني لوصاياك لم أنسى. المجد لك يا محب.